الحسن الجيخ صحفي سابق بجريدة المادة وأيضا بجريدة سوسكسيوليتي، وأيضا رئيس الفعلي والرئيس المؤسس للنادي الجوي للصحافة بأكادير. للهدف اللي جمعنا اليوم في هذا اللقاء، وأكيد كنرحبوا بكل ضيوفنا الكرام، كنرحبوا بزملائي الإعلاميين وأيضا الصحفيات الحاضرين معنا، وأيضا ضيوف النادي الجوي من ممثل الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم البشير مصدق، وأيضا رئيس النادي الاولمبيك التشيرة، وايضا رئيس الجامعه المركزيه للزواحف الشرعيه، وايضا زملائي الاعلاميين والصحفيين ممثلي الجرائد الوطنيه، وايضا المدراء ديال الجرائد الجهويه. اذا قبل ما نبداو اذا سمحتوا ايها الحضور الكريم، ما فيها باس اننا نوقفوا لقراءه الفاتحه ترحما على روح فقيد الاعلام الحسن الجيخ، وايضا على كل الاموات المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذا تغمد الله فقيد بوسع رحمته وإنا إليه راجعون. إذا كما قلنا مستمعينا، أقول أيها الحضور الكريم، إذا موضوع ديال ندوة اليوم هو دور الإعلام الجهوي في إرساء الجهوية الموسعة، وهذا الندوة بطبيعة الحال غادي أثرها وغادي نشطها طلاب الإعلاميين اللي عندهم صيت وباع في مجال الإعلام الجهوي، وأيضا حضور وازن سواء في الصحافة المسموعة وأيضا في الصحافة المكتوبة. الأمر كيتعلق بالأستاذ محمد ريال، صحفي بجريدة لوبينيون، وأيضا مدير نشر جريدة الأشقر المتخصص في المجال السياحي. معنا ايضا رئيس النادي الجوي الصحفي بأكادير العمالكي السعودي، اللي هو ايضا صحفي بجريده البيان بالفرنسي وبيان اليوم. معنا ايضا الزميل الصحفي احمد المتوكل عن راديو بلوس اكادير. اذا ربما هما اللي غادي يعطيو لنا عندهم 10 دقائق لكل واحد باش انه يعطيو الافكار ديالهم بخصوص الموضوع ديال اليوم، اللي هو خاص دور الاعلام الجهوي في ارساء الجهويه الموسعه، على اننا نفتحوا نقاش الحضور الكريم. اذا ما فيها باس اننا نبداو بسي محمد ريال عن جريدة لوبينيون. لك الكلمة سي محمد، 10 دقائق. المداخلة ديالي المبادرة ستدور حول واحد الإشكالية مهمة في الصحافة، وهي الموضوعية. المداخلة غادي نتكلم عن الموضوعية، ما هو مطلوب من الصحفي، إشكاليات عامة، وبعض الأرقام والاستئناس. عند المواطن كاين واحد الخلط في الذهن ديالو بالنسبه للصحافه. اولا المواطن العادي يعتقد ان الصحافه تحل المشاكل اللي كيلتجئ المواطن للصحافه، سواء مكتوبه او مرئيه ولا شي حاجه كيلتجئ ليها باش يحل المشاكل، وهذه كنعيشوها يوميا، حيث انه ملي تيخرج المقال ولا شي حاجه داك المواطن تيقول لك مشيت عندهم ما داروا والو، على ما كيعرفش بانه هذاك الصحفي راه الدور ديالو ماشي هو حل المشاكل. الصحافه هذا الدور اللي كتعرفوا الجميع، وهو تنوير الراي العام وتثير الانتباه المسؤولين بجميع اشكالهم وانواعهم. هي كتطرح وكتطرق الاشكاليات والمشاكل، ما كتحلش المشاكل. الا جاب الله شي حل فتبارك الله، الا ما جابش الصحافه ليست مسؤوله عليه. ومن هنا الخلط الثاني هو ديال الموضوعيه. غالبا ما كنسمع وكنسمع على جميع على اثر نشر المقال او تغطيه صحفيه في التلفزيون الاعلام، وما كاينش راك صحفي ما كاينش موضوعي. اقول بكل صراحه ان هو الموضوعيه ما كايناش في الصحافه. اي شخص يعتقد انه موضوعي، يعني سوبجيكتيف، اللي كيكون كيتطرق لواحد الموضوع، فهو في نظري انا مخطئ. علاش؟ لان الكتابه الصحفيه هي تعبير عن راي، عن موقف، وعن حدث. اذا فين كتشكل هذه الصعوبه ديال هذه الموضوعيه اللي ما كايناش؟ اولا الصحفي كما كان النوع ديالو كيعمل في اطار معين، يعني في واحد المنبر اعلامي، اما التلفزيون، الاذاعه، الصحافه المكتوبه، الانترنت ما نتكلمش عليها، هذاك جا جديد. اولا الحاجز الاول ضد هذيك الموضوعيه هو ذاك الخط التحريري ديال ديك الجريده او ديال ديك المجله او ديال الاذاعه او ديال التلفزيون.
كيتم عليه يخدم في واحد الاطار معين ما يمكنش يكون عنده. اذا هذا هو حد لهذيك الموضوعيه ديالو، ما يمكنش تكون موضوعيه وانت كيلزموا عليك باش تخدم في واحد الاطار معين. نعطي مثلا التلفزه المغربيه، التلفزه معروفه انها تساند الحكم، تساند الدوله الاجهزه ديالها. اذا ما يمكنش شي نهار تقرا ولا تسمع شي حاجه في التلفزيون اللي كتنقض فيها النقد. اذا معنى انه هذاك الصحفي خصو يدخل في هذا الاطار وخصو يزيد لي في الاطار اللي مسموح عليه. الى خلينا مثلا الجرائد الحزبيه كلها الجرائد الحزبيه عندها واحد الخط التحريري ديالها خاص بها. ناخذ مثلا جريده تنتمي الى حزب الحكومه، راه يستحيل ان هذيك الجريده تخرج شي مقال ينقد الحكومه. اذا هذيك الموضوعيه كيطلبوا منا الناس وكيبغوا يشوفوا بنا، ما يمكنش تكون، لان الا تكون موضوعيه خص تكون مجرد من بزاف من الاليات. بل انه بالعكس، هذيك الجريده اللي الان في الحكومه وكتبجد الحكومه والنشره ديالها، غدا الى خرج هذاك الوزير الاول وخرجت هذوك العناصر ديال الحكومه ودخلت المعارضه، غادي تقلب الايه وتولي نفس الجريده عندها اسلوب اخر عنده علاقه بطبيعه الحال بالموقف ديالو الجديد. الصحافه الحره، ما يسمى بالصحافه الحره، البعض يعتقد انها هي موضوعيه اكثر من الجرائد الحزبيه. بالعكس، ليست موضوعيه بتاتا. علاش؟ لان هذيك الجرائد الحره وما تسمى حره، شو كيمولها؟ كيمولها هيئات اقتصاديه عندهم المصالح ديالهم. انا الا عندي جريده مثلا حره وعندي واحد الممول كيعطيني مثلا مليون درهم في العام ديال الاشعار، بنكه ولا شي بالحوت ولا شي حاجه، انا تعتقد انها تبقى نقص هذاك السيد؟ يعني ما يمكنش. هذا هي الاشكاليه اللي ما مطرحاش في المغرب، مطروحه على الصعيد العالمي. هذاك الشيء باش بعض الجرائد اللي نجحت، اللي خدينا مثلا لو موند هي جريده في ملك الصحفيين. الصحفيين هما اللي كونوا سانديكا ديالهم وكونوا واحد الاورغانيز ديالهم، وهما اللي كيسيروها بالمنظور اللي بغاو هما. داكشي باش جريده العالم لو موند في المغرب مشات بعيد، بل انه حتى من ناحيه المدرسه الصحفيه في العالم، ناخذ مثل لو موند عندهم شي خاصيات ما كاينش عند الاخرين. عندهم واحد صحفيين شي 30 ولا 35 كيسموهم فرنسيه لي تيتريس، كيديروا غير العناوين، اختصاص غير في العناوين. انا صحفي كنكتب العنوان باش لا دخلت انا فيه. كاين واحد اللي كيقرا